بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم مدام سلو حسيبة de l'école supérieure de gestion et d'économie numérique du pôle universitaire de Qouliha. Donc toujours مع le module mathématiques financières ou le chapitre 1 intérêt simple et escompte. رانا في la partie 2, la section 2 de ce chapitre اللي هو l'escompte. Mais jusqu'à présent on avait parlé de l'escompte commercial, les concepts liés à cet escompte commercial. وكنت قلت ملاحظة أنه l'escompte كما نقول عليه والو معناها il s'agit de l'escompte commercial. Maintenant quand il s'agit de l'autre type d'escompte هنا il faut le signaler صح. Donc وشنو هو le deuxième type d'escompte؟ هنا il s'agit de l'escompte rationnel, الخصم العقلاني, l'escompte rationnel. Donc وشنو هي حكايته هذا l'escompte rationnel؟ Bon, jusqu'à présent حكينا على l'escompte commercial وفهمنا البرانسيب تاعو comment ça marche les calculs et tout. Mais en fait واش رايك لو كان نقول لك انه كاين خديعه في هذا l'escompte commercial. كاين نوع من الخديعه c'est-à-dire شغل il n'explique pas la logique financière صح. على هذا الشيء تبع معايا برك تعيش باسكو راسيونيل انت لازم تحل مخك وتفهم مليح معايا واش راني نحكي لك علاه هو اسمه راسيونيل. Alors en réalité انت كي تروح tu demandes un prêt. bon خلينا بحكايه لو بري. هاد لو كوميرسون كي راح لا بنك ودا معاه لي في دو كوميرس باش يسكونتيه كي جا خارج من عند لا بنك تبع معايا ما قراش لا كي جا خارج من عند لا بنك دا معاه دراهم. دونك لا بنك هذه اون رياليتي مدت له دراهم ماشي باطل. دونك سلفت له دراهم هكذا سلفت له دراهم صح. وهاد الدراهم لازم يرجعهم لها تري بيان ولازم يرجعهم لها زياده عليهم فايده. دونك هو كي يجي خارج دا معاه اون سوم دارجون وهذيك لا سوم دارجون راح يرجعها بفايده وقتاش ولا تشفاو في لا دات ديشيونس نهار اللي يجي تلحق تاريخ الاستحقاق وين هذاك لو كليون اللي راه يسالو دراهم يجي الوقت وين يخلصوا في هذيك السلعه. دونك هذاك لو كليون واش راح يدير او رايح يخلص لا بنك تري بيان. دونك شد معايا ليدي انه هاد لو كوميرسون اللي خرج من لا بنك اللي دا معاه لي فيت كوميرس تاعو بوغ لي سكونتي خرج من لا بنك دا معاه دراهم صح سلفت له دراهم. قولوا لي حنا دابيتود كي البنكه تسلف لنا دراهم لي زانتيغي تحسبهم لنا على واش تحسب لنا لي زانتيغي؟ من المفروض تحسبهم لنا على لا صوم اللي راح اللي سلفتها لنا صدير لا صوم اللي ديتها معاك صح ولا لا بصح على بالك بليك في لي سكونت كوميرسيال حتى لدوق حسبنا حسبنا دي زانتيغي على لا صوم اللي راح ترجعها سيتادير لا فالور نومينال هذيك هي اللي راح ترجعها لا بنك en fait هي اللي رايحه للكليون هذاك اللي كنت تسالو دراهم راح يخلص بهم لا بنك صح ولا لا اسكو لحقت لك ليدي بلي لي سكونت كوميرسيال فينالمون il n'est pas rationnel صح باسكو راه يحسب دي زانتيغي على لا فالور اللي راح ترجعها مش على لا فالور اللي ديتها. مي اون برينسيپ لانتيغي تحسب على واش على لا فالور اللي ديتها. دونك لا بنك نشوفوا واش مكتوب هنا. دونك لا بنك اون بريلفون ايميدياتون لي سكونت في ان بري بريكونتي. دونك هذا واش قلنا معناتها شغل راح تسلف لك دراهم وانت ترجعهم لها في تاريخ الاستحقاق في لا دات ديشيونس. دونك l'intérêt qui devrait être réellement payé et l'intérêt calculé sur la base effectivement prêtée ماشي sur la base de la valeur nominale de l'effet صح. حتى لدرك في لي سكونت كوميرسيال لا باز دو كالكول تاعنا هي لا فالور نومينال دو ليفي مع انها هي القيمه اللي راح تسدد بها الدين. دونك l'intérêt ainsi calculé est appelé escompte راسيونيل. معناها لو كان نطبق المبدا تاع ليسكونت راسيونيل حب يقول انا نحسب ان انتيغي على واش على لا فالور اللي راح نديها. دونك هاد لا فالور اللي راح نديها واسمها لا فالور اكطويل راسيونيل لا فالور اكطويل راسيونيل var. دونك ليسكونت راسيونيل ما لا شنو هو سي l'intérêt calculé sur la valeur actuelle rationnelle pendant une durée d'escompte de 1 jour un taux d'escompte I صح. دونك هنا شفت الفرق بين ليسكونت كوميرسيال وليسكونت راسيونيل. دونك ليسكونت كوميرسيال يتنحسب لانتيغي على اساس لا فالور نومينال معناها لا فالور اللي رايح ترجعها في تاريخ الاستحقاق. باغ كونط ليسكونت راسيونيل يقول لك لا يقول لك لانتيري نحسبو غيالمون على القيمه اللي رايح تديها. دونك القيمه هذه اللي رايح تديها واسمها
واسمها لا فالور اكطويل راسيونيل. تري بيان. درك كيفاش راني رايح نحسبها؟ تبعوا معايا مليح. دونك انا على بالي بلي ليسكونط راسيونيل هذا فينالمون راني رايح نحسبوا على اساس ليسكونط راسيونيل راح نحسبوا على اساس اون فالور اكطويل rationnel, pardon, var fois n fois i divisé par 360. Mais المشكل انا هنا var ما عنديش اصلا، هاد لا var ما عنديش. دونك نخرجها من هاد لا فورمول. شوفوا اون فا فير اون بتيت جيمناستيك ماتيماتيك، حاولوا برك تتبعوا معايا، سي تري سامبل. دونك هنا ما عنديش لا var، دونك نخرج var واش تساوي هنا. دونك هاي ليك var لا كوا اسكونط راسيونيل اللي اصلا ما عنديش 10 ف 360 divisé par n fois i. صح. مي انا نعرف حاجه، انه لا فالور نومينال هذه ريبريزونت اون فالور اكيز، معناها هي القيمه اللي نرجع بها الدين تاعي. معناها لا فالور نومينال واش تمثل؟ هي لا فالور اللي راح نديها، اللي هي فالور اكطويل راسيونيل بلس ليسكونط راسيونيل اللي هو لانتيري راح تحسبوا لي لا بنك. سو كي دون كوا هنا نعوض لا فالور اكطويل راسيونيل بالقيمه تاعها هذه اللي هي او ار فوا 360 ديفيزي بار ان اي. هاي نعوضها هنا تعطيني هاي ليك لا فار جبتها عوضها بما يساويها. دونك او ار ليسكونط راسيونيل فوا 360 ديفيزي بار ان اي بلس واش ليسكونط راسيونيل. دونك واش ندير هنا؟ نخرج ليسكونط راسيونيل اون فاكتور كومان. داكور. فينالمون هنا هذا اللي ما عنديش باسكو لا فالور نومينال نعرفها. دونك ليسكونط راسيونيل الفالور نومينال ايت ايغال ا ليسكونط راسيونيل فوا 360 plus NI divisé par NI. Donc هنا راني خرجت ER en facteur commun. واحد المقامات بيان سور ماشي مشكل باش نقدر نخرج منه من. دونك خرجت ER ومن بعد هذا بقى لي واش بقى لي هنا 360 على NI. دونك وهنا بلس 1. دونك واش درت له؟ واحد المقامات ولا لي 360 بلس NI ديفيزي على NI. سي سامبل. معناه واش نحوس انا هنا؟ نحوس نحسب او ار ليسكونط راسيونيل. دونك هنا واش ندير؟ نخرجوا من هاد لا فورمول، معناها نحكم لا فالور نومينال نقسمها على هذا كاع. سا فير سي ان جو دو كالكول. على كل حال سي اون جيمناستيك ماتيماتيك دي سامبليفيكاسيون ماتيماتيك. انه ليسكونط راسيونيل ايغال ا كوا؟ لا فالور نومينال فوا لو نومبر دو جور فوا i divisé par 360 plus n fois i. دونك هذا ليسكونط راسيونيل. معناه وشنو هي لا فالور اكطويل راسيونيل راح تديها معاك؟ ايغال كوا؟ سي لا فالور نومينال ناقص ليسكونط راسيونيل. معناه دروك نحكم هنا ليسكونط راسيونيل نعوضو هذا فورمول نوحد المقامات ايتو سا مو في. عليك هنا راني نعوض قبل ما نوحد المقامات. كي نوحد المقامات نلقى انه لا فالور اكطويل راسيونيل معناها نروح لا بنك باش تيسكونتي ان افي دو كوميرس ولا تخدم بليسكونط راسيونيل، دير في بالك راك راح تدي معاك هاد لا سوم 360 فوا في ان ديفيزي بار 360 بلس ان اي. دونك شوف ماشي كيف ما تتلفلكش هذه فيها. شوف كيفاش عامله لا فورمول هذه وشوف كيفاش عامله هاد لا فورمول. اوكي صح. ملاحظه على ليسكونط راسيونيل. ليسكونط راسيونيل يكون اصغر من ليسكونط كوميرسيال. سي نورمال. سو كي سينيفي كو لا بنك كي دير لا بنك تخدم بلا بنك بليسكونط كوميرسيال راهي تدي اكثر من لازم على لا بنك اللي دير بليسكونط راسيونيل. سو كي في كو انت لو كان تروح للبنك بنك تخدم بليسكونط كوميرسيال وراك راح تدي دراهم اقل من لو كان تروح تيسكونتي لي في تاعك في اون بنك اللي دير ليسكونط راسيونيل. سو كي في كو لا فالور اكطويل راسيونيل اي سوبيريور. سي نورمال. دراهم اللي تديهم بليسكونط دراهم اللي تديهم نهضر على لا فالور اكطويل اللي تديها معاك راح تكون واش؟ راح تكون اكبر من واش؟ من لا فالور اكطويل كوميرسيال. علاه هذه تكون اكبر؟ باسكو تو سامبلومون في ليسكونط راسيونيل راح يكون اقل. معناها لا بنك راح تنحي لك من لي في كوميرس تنحي لك شويه تعطيك بزاف على لا فالور اكطويل كوميرسيال شويه. Ok, ce qui signifie qu'au jour de remise de l'escompte, la banque donne moins que ce qu'il faut. La banque اللي دير l'escompte commercial راهي تمد لك اقل من واش لازم تمد لك. دونك عندنا une application calculer l'escompte rationnel et la valeur actuelle rationnelle d'un effet de commerce
de valeur nominale de 23 250, de taux d'escompte 6% et de durée d'escompte 5 jours, entre le 2 avril, le jour de remise à l'escompte, et le 17 mai. Donc, c'est-à-dire la date de remise à l'escompte ou la date d'échéance, il y a 45 jours. مطلوب منك انك tu compares les résultats نتاع واش l'escompte commercial ou la valeur actuelle commerciale مع واش مع l'escompte rationnel ou la valeur actuelle rationnelle. Donc تحاول تاكد واش لحقنا حتى لدرك. alors la durée de l'escompte هي 45 jours. donc نروح نحسب l'escompte rationnel من نقلب باش نديمونطريتو نستعمل مباشره لا فورمول نعوض لي دوني تاع ليكزارسيس نلقى ان ليسكونت راسيونيل هو 173.08 بمعنى انه هذا ليسكونت راسيونيل اذا كان هكذا فان لا فالور اكطويل وشنو هي هذه. ولا تقدر تلقاها بطريقه واحده اخرى. حسبت ليسكونت راسيونيل واش دير باش تلقى لا فالور اكطويل راسيونيل؟ ما عليك غير تحكم لا فالور نومينال اللي هي شحال اللي هي 23205 نقص لها هذا 173.08 راك راح تلقى 23076.92 دينار. داكور. هذا فيما ياخذ واش ليسكونت راسيونيل. نعاود اللي حاب يتاكد من الحسابات ديالو. دونك لا فالور راسيونيل ممكن جدا نحسبها بهذه لا فورمول كيما يقدر يحكم لا فالور نومينال ينقص لها ليسكونت راسيونيل. يعني من باب الحيطه والحذر سانسيرمون انا ما نحسبش نحاول كيفاش كل ما نحسب ان بارامتر ما نستعملش القيمه اللي حسبتها من قبل باسكو ملي كان غلطت في هذا رايح تغلط في هذا لو كان تستعمل لا فورمول تاع لا فالور نومينال موا ليسكونت راسيونيل. من احسن تستعمل هذه لا فورمول خير باش تتاكد فقط دير لا فالور نومينال موا ليسكونت راسيونيل لازم تلقى هذه النتيجه. دونك نروح ليسكونت موالفين نحسبوا حتى لدرك نعوضوا في لا فورمول في ان فوا ان فوا ان ديفيزي بار 360 نلقى اكبر 174.38 ce qui fait actuelle اللي راح نديها راح تكون اقل. هنايا 23076 هنا 23075. دونك طلبه تشوفوا شويه بصح كنت يساجي دو سال دونك الفرق راح يكون كبير. معناه لا فالور اكطويل راسيونيل est supérieure à la valeur actuelle commerciale. En effet, le 2 avril, le jour de mise à l'escompte, la banque considère que l'effet de commerce vaut 23 075. C'est commercial. هكذا اللي يدير l'escompte commercial. Alors qu'en réalité, il vaut شحال؟ Il vaut 23 076,92 دينار. دونك طالما هنا ديروا في بالكم الا ما قلت لك والو معناتها لونتربريز بالكوميرسيال. دونك l'escompte rationnel est inférieur à l'escompte commercial. La banque prélève 174,38 pour cette opération, alors qu'elle devrait en principe ne retenir que 173,08 دينار. Donc فهمنا الفرق ما بين l'escompte rationnel ou l'escompte commercial. Ce qui fait que réellement il y a un taux d'escompte effectif. Le taux d'escompte, la banque qui applique avec la banque qui applique avec l'escompte commercial في الحقيقة applique avec un taux مش effectif. Le taux effectif هو le taux اللي يحسب بحيث اسمع مليح بحيث la valeur actuelle اللي تديها يحسب عليها les intérêts. donc la valeur اللي تديها انت يحسب عليها les intérêts ماشي كيما يحسب لك هو les intérêts على la valeur nominale اللي هي واش اللي هي la valeur اللي رايح ترجعها. اوكي معناه هنا لو طو ديسكونت افيكتيف سي ان طو في الحقيقه اللي يطبق على لا فالور اللي راح تديها معاك كي تجي خارج من لا بنك. سو كي في هاو لي طو افيكتيف هو هاو كيفاش يحسب 360 لو طو افيشي اللي راه لك لا بنك لو طو ديسكونت افيشي divisé par 360 moins n le nombre de jours d'escompte fois le i affiché. Donc on va prendre une petite application. Le taux d'escompte, maintenant on calcule le taux d'escompte effectif d'un effet de commerce dont la durée d'escompte est 56 jours et le taux d'escompte est 12 jours. طلبة باش ولا راكم تلاحظوا حاجه انه لو طو افيكتيف ديسكونت ما عندوش علاقه بلا فالور نومينال. داكور ما عندوش علاقه بلا فالور نومينال تاع لي في عنده علاقه باش عنده علاقه فقط باسكو هاي ديك لا بروف هنا ما مدوناش ميم با
la valeur nominale تاع l'effet de commerce عطاني برك le taux d'escompte ou la durée d'escompte, ce qui fait que هنا le تحسب بلا ما ناخذ بعين الاعتبار la valeur nominale de le 360 fois le taux affiché divisé par 360 moins n fois le taux affiché. نعوض les paramètres تاع l'application انه le taux effectif راكم تلاحظوا دائما راح يكون واش من le taux d'escompte affiché. اوكي دونك حبيت برك نمد لكم حاجه ما تخلطوش ما بين le taux d'intérêt qu'on avait parlé, le taux d'intérêt effectif وهنا le taux d'escompte effectif. دونك مليح انه الطالب يسقم من طابلو يلخص فيه كاع لي دوني اللي تعلمهم كاع لي الى لانتيري من جهه اللي تعلمناهم في الانتيري ولي طو اللي تعلمناهم في ليسكوم. كيف هذا شفناه كان في لو طو دانتيري افكتيف كيهضرنا على لي زانتيري بوتري لي زانتيري بوست. دونك فوالا aujourd'hui ليسكوم تراديسيونيل هذا واش عندي نقول فيه. دونك مازالت فيديو على لو شابيتر intérêt simple et escompte اللي نشوفوها ان شاء الله جوست ابري سيت. هيا نقول لكم نتمنى التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.